السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نبارطاجي معكم غوتي مغربي. كيف ما كتشوفوا حنا تبارك الله علينا المغاربه، ملي كيجي لنا كيطيب كنبغيو نفرحوا به، وداكشي تبارك الله المغاربه كلهم هكا ما ديما نقول. هنا كيف ما كتشوفوا قديت داكشي مغربي يعني من الليويات والبغرير. نيت عندي واحد صاحبتي كيتحماق على المسمن البغرير وداكشي. المهم بصفه عامه اكله مغربيه وجبات مغربيه كتحماق عليهم. المهم فخليكم تشوفوا معايا كاع داكشي اللي غادي نديرو، غادي نبارطاجيه معكم. ونبداو على بركه الله. هنا لبست اول حاجه غادي نبدا بلا بريوش. هنايا عندي نص كيلو ديال الطحين، 500 غرام ديال الطحين. ديجا درت معكم لا بريوش، ولكن هاد المره البنات نص كيلو ديال الطحين غادي نخرج منهم جوج بريوش، وحده غادي تكون بيبيت وشوكولا والاخرى غادي تكون ناتور. المهم هنايا درت قبصه ديال الملحه، غادي ندير ساشيه ديال لوفير بولونجير. نتوما الا ما عندكمش ديروا، لا عندكم الطريه ديروا معلقه كبيره ديال الطريه. غادي ندير شويه ديال الفاني. الا ما عندكمش الروح غديروا بالسكر ديال الساشي ديال السكر فاني، يعني ماشي بحال اللي عندكم. ولا الا بغيتو في هذا في بلاصه السكر فاني عفوا غادي ديروا الزهر. الزهر راه كلشي عنده. هنايا عندي نص كاس ديال السكر، وهنا واحد القليل من الزيت، يعني ما كاملاش النص كيف ما كتشوفوا، تقريبا 40 غرام ديال الزيت. وهنايا عندي جوج بيضات. واخر حاجه غادي ناخذ الماء دافي، تقريبا كاس ديال الماء دافي. ضروري ما تدفيوش لان راكم عارفين مع الحال مازال بارد شويه. فوالا هنا البنات دابا غادي نسد عليه. بالنسبه اللي ما عندوش روبو باتيسري، المهم اللي كان جنب يديه خليوه حتى العجينه هكيه ترطب ليكم. ضروري ما خصهاش تجي قاصحه. وعاد صافي غادي تفيلميوه وتخليوه يخمر. خلاص دابا تبارك الله كلشي عنده الروبو باتيسري. صافي هنا كما كتلاحظوا معايا وضعتها في ريسيبيون. دابا غادي ناخذ الفيل، غادي نغطيها وغادي نخليها حتى كيضاعف الحجم ديالها. ضروري نخليوها تخمر مزيان. وبالنسبه للبغرير البنات، انايا درت 500 غرام ديال السميده الفينو، ودرت معلقه كبيره ديال الطحين. غادي ندير قليل من الملحه، ما تكثروش باش ما يجيكمش يعني مالح، قليل. غادي ندير معلقه صغيره ديال السكر، غادي ندير سكر فانيي، هنا غندير معلقه صغيره ديال لوفير بولونجير. الا عندكم طريه غادي ديروا معلقه صغيره من الطريه. وغادي ندير ساشيه ديال لوفير شيميك. صافي هنا غادي نخلط مزيان. خلاص بالنسبه للماء البنات غادي نحتاج ما بين 6 الكيسان حتى 7 الكيسان. المهم غادي نقول لكم من بعد. دونك انا غادي نضرب مزيان. نتوما غادي ديروا هادشي في المولينكس وغادي تضربوا مزيان. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما طحنتو كله مزيان. هنايا راه خدا ليا 7 ديال الكيسان ديال العنبه من الماء، والماء خصكم ضروري ديروه دافي. دابا غادي نحيدو. صافي هنا خديت البنات ريسيبيون، غادي نخوي فيه هاد الخليط ديال البغرير ديالي. كيف ما كتشوفوا كيجي على هاد الشكل.
صافي انا هنايا غادي نفيلميه وغادي نخليه ما بين 15 دقيقه حتى نص ساعه يرتاح ونرجع معكم. صافي هنا البنات كما كتشوفوا معايا درت المقله ديالي تسخن، ضروري تخليوها حتى كتسخن مزيان. وهنايا كما كتشوفوا معايا هنايا راه خليتها نص ساعه. بالنسبه اللي عنده المقله كتلصق ولا شي حاجه ديروا شويه ديال الزيت. انا ما ندير والو لان المقله ديالي ما كتلصقش. صافي هنايا غادي ناخذ ونحط. ضروري البنات تكون العافيه مجهده. الا كانت العافيه يعني ما مجهداش راه ما غاديش تخبل لكم البغرير. ضروري ما المقله تكون مجهده باش يتقبل لكم مزيان. كما كتلاحظوا هنا البنات راه بدا كيتثقب. مي ضروري العافيه تكون مجهده. الا كانت العافيه يعني قليله راه ما غاديش يتقبل لكم البغرير. صافي هنا كما كتشوفوا معايا وهنا البنات غادي نخلي حتى ما تبقاش تبان ليا هكايا في البيض، يعني داك العجينه ما تبانش. عاد نحيدها يعني ما غادي نقلبوا ما والو حتى ما كتشوفوها تشوفوا المهم العوينات خرجوا وعاد حيدوها. ما كتشوف معايا الطريقه راه بسيطه ما سهلاش، غير هي الاحسن تخليوها هاد لاباط يعني ترتاح تقريبا واحد نص ساعه هكايا. غادي نبداو نطيبو. صافي انا البنات كما كتشوفوا صافي مبقاش كيبان. دابا غادي نهزها غير هكايا بشويه. فوالا شوف كيجيو على هذا الشكل، كيجيو مثقبين وكيجيو زوينين. صافي ملي غنعاود معكم وحده اخرى. قلت لكم البنات ضروري ما تكون العافيه مجهده. صافي هنا البنات كما كتشوفوا معايا غادي نحيد هادي عاوتاني. هانتوما شوفوا معايا كيفاش كيجيو يعني مثقبين مزيان. شوف صافي هنا غادي نمشي نكمل على نفس الطريقه، نكملهم كلهم ونرجع معكم ان شاء الله. وهنايا البنات في نفس المقلاة غادي ناخذ معلقه كبيره ديال العسل غادي ندوبها. اكيد البنات العسل يعني مزيانه. هنايا خديت العسل الحره. المهم هذه الطريقه غادي نشاركها معكم اللي كندير. المهم النص غادي نخليها هكاك ناتور والنص غادي ندير له هذه الطريقه. كاين اللي كيبغي كياب العود زيت العود ولا شي حاجه. المهم غادي ندوبو. غادي نضيف شويه ديال الزبده. صافي انا غادي نخليه حتى كتذوب مزيان العسل مع الزبده. هانتوما البنات كما كتشوفوا معايا هنا من بعد ما دابت ليا العسل مع الزبده وهنا طفيت عليه غادي ناخذ الصيل وغادي نسقي به هاد البغريرات. كتشوفوا على هاد الطريقه كيجيو زوينين الصراحه. وهنا الاخرى صافي غادي نضيف هادشي اللي بقى ليا. صافي هنا البنات كما كتشوفوا صافي من بعد كنشدهم وصافي كنحاول هكايا باش داك العسل والزبده يندمجوا مزيان. كما كتشوفوا هاد الطريقه البنات راه كتجي زوينه، جربوها.
وخلاص النص كيف ما قلت لكم راه خليته هكايا، اللي بغى هكايا بالزيت العود ولا شي حاجه. شفتوا هما البنات كيجيو صراحه زوينين وكيجيو يعني مثقبين. وهنايا البنات كيف ما رجعت لكم بوغ لا بريوش، كيف ما كتشوفوا هنايا العجينه خمرات، خليوها حتى كيضاف البنات الحجم ديالها. صافي هنايا انا دابا غادي نحيدها، غادي نفرغ الهواء منها. صافي هنايا البنات دابا غادي نفرغ كيف ما قلت لكم الهواء منها، وغادي نفرق العجينه على 6 عفوا على 6 ماشي 3. كيف ما قلت لكم غادي ندير 2 بغيوش. هنايا غادي نفرق العجينه على 6. صافي هنا كيف ما كتشوف معايا البنات فرقت العجينه ديالي على 6. هنايا عندي هاد الليمون هكايا، المهم درت عليهم بابي سيلفيغيزي باش هكايا ما يسقوليش ولا شي حاجه. صافي هنا غادي نبدا غادي نغليهم هكايا. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد نقرب لكم هكا باش تشوفوا مزيان. من بعد ما غليتهم هكايا المهم تقريبا نفس القياس كما كتشوفوا. المهم غادي نجي هنايا وغادي نحطهم ما تبركوش عليه. شو دونك هنا غادي نجي ونبدا نلوي. حاولوا يعني ما تضغطوش عليه لان باش هكا يجيكم مهويين مازالين غيخمروا المره الثانيه. صافي على هذا الشكل بحال شكل الضفيره. صافي وهنايا غادي نجي وغادي نقرص مزيان ونديرهم كامل لتحت. صافي هنايا البنات غادي نمشي على نفس الطريقه كيفاش قلت لكم يعني ما تبركوش عليها. صافي هنايا غادي نمشي ونجي كامل لتحت حتى انا غادي نبرك عليها مزيان ونديرهم هنايا كامل لتحت. شوف واش كيجيو. وهنا غادي ناخذ المول ديالي فين غادي نحطهم ونخليها هنايا. وهنا من بعد غادي نفيلميهم ونخليهم يخمروا عاوتاني. انا بغيوش الثانيه اللي غادي ندير فيها بيبيتو شوكولا، فغادي ندير نفس الطريقه غادي نغليهم هكايا بحال الطريقه الاولى كما كتشوفوا. صافي كيما كتشوفوا معايا البنات درت لهم نفس الشيء غير هادو كيما قلت لكم غادي ندير لهم بيبيتو شوكولا. المهم غادي نجي هنايا وغادي نورك هكايا بشويه في الوسط. طبعا هنايا غادي ناخذ البيبيتو شوكولا. نتوما تقدروا ديروا يعني اي هاد الشكلاط عندكم شوكولا ولي ولا شوكولا. انايا خديت شوكولا ولي شوكولا نوار. صافي هنا غادي نبلاصيهم هكايا في الوسط. هنا البنات حاولوا تبركوا فيه عليهم باش هكا يشدوا ريوسهم في العجينه. صافي هنا كيما كتشوفوا معايا من بعد ما عمرتهم حاولوا تضغطوا عليهم هكايا مزيان. صافي هنا غادي نجيو غادي نسدوهم. فوالا واخا يجيو هكا باينين ماشي مشكل لانهم غادي يتلوى وما غاديش يبانوا يعني. صافي هنايا دابا غادي نبدا نلويهم. المهم نفس الطريقه ديال الاولى. شوف كيما قلت لكم هنايا ما تبركوش. صافي هنايا غادي نجي ودايما ديروا هكا يديكم باش ما يلصقوش.
صافي هنايا غادي نشد وغادي نجيبهم هكا ونلويهم من التحت وصافي ونمشي نكمل في الجهه الاخرى. صافي هنا غادي نفس الشيء غادي نشد وغادي نلويهم ونديرهم هكا من التحت. صافي هنا غادي ناخذ المول ديالي وغادي نحطهم وغادي نخلي العجينه ديالي غادي نفلميهم وغادي نخليهم يخمروا مزيان. فوالا هنا البنات كيف ما كتلاحظوا معايا لي بغيوش ديالي يطلعوا مزيان ضروري البنات خليهم حتى كيطلعوا مزيان كيف ما كتشوفوا بحال هذا الشكل. المره الثانيه راه ما كيحتاجوش بزاف يعني ديال الدغيضه كيطلعوا لان ديجا خامرين المره الاولى. صافي هنا كيف ما كتشوفوا معايا خديت صفرت البيض درت معاه معلقه صغيره ديال الحليب ودهنتهم. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما دهنتهم بصفرت البيض اللي فيها الشكلاط غادي ندير هكا من الفوق الشوكولا باش كتعطي منظر زوين. والاخرى اللي ناتور غادي ندير عليها سكر غران. فوالا هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا دابا غادي نحشيهم الفران. الفران ما تجهدوش عليه يعني باش ما يتخطفوا لكمش. انا هنايا الفران درتو على 180 دوغري من التحت ومن الفوق راه ما كيشدوش الطيب بزاف. اي فوالا البنات هذه هي لاطاب اللي قديت معكم. فريمون البنات البغرير رجع غزال جربوا الطريقه اللي عطيتكم ديال العسل والزبده كيجي فريمون لذيذ كيف ما شفتوا معايا. النص قديته بلا عسل الزبده والنص خليته ناتور. كاين اللي كيبغي مع الكونفيتور اولا زيت العود كل واحد كيف ما كيبغي. وكيف ما شفتوا معايا لي بريوش تما البنات كيجيو غزالين وكيف ما شفتوا معايا طريقه بسيطه وما فيهمش مكونات يعني بزاف. تحضروهم هكايا بور الكوتي اولا الفطور لوليداتكم تاخذوا الوليدات راكم عارفين كيعجبهم داكشي بيتو شوكولا وداكشي. وخلاص الملويه البنات سمحوا لي ما بقاليش الوقت لان سينو كون درتهم الفيديو غيجي طويل ديجا في 17 مينوت. ان شاء الله هاد المره غادي نخليه في فيديو بوحديتو نديرو لكم كيجي تبارك الله غزال وكيجي مورق. فوالا البنات تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.